كرمال الزبون يشوف القطعة مزبوط قبل ما يشتريها. هيدي picnic set بلاستيك، نوعية منيحة مثل شنطة، عبارة عن 32 قطعة. حنفتحها ونشوف شو بيجي بقلبها. عنا كبايات بلاستيك، 1 2 3 4 5 6، يعني نص دزينة. عنا صحون، 6 صحون، لكن 6 فناجين او 6 كبايات مع 6 صحون. عنا 6 سكاكين، 6 معالق، 6 شوك، يعني نص دزينة من كل نوع. وحنشوف شكلها من جوا قد ايه كبيرة. هيدي القطعة وين ما كنتوا بلبنان، بيروت، جنوب، قاع، جبل، واصلة لعندكم ب$10 من دون اي تكلفة اضافية، يعني خدمة التوصيل الدولارين زيادة ما بتدفعوها. اطلبوها على 70 91 77 88.